الوغ لا باليز اللي غادي نشوفو دابا هي عبارة على ميتا، واحد لا باليز سميتها ميتا. إلا عقلتو واحد لو طون كنا درنا فيه لا ديفيرونس اونتر لي باليز اللي كتلقى عندهم واحد ديبي او ميم طون واحد لا فان او ميم طون واحد لا باليز اللي كيكونوا اوتو فيرمونت، يعني ما كتلقاش عندهم واحد لا فان ديالهم. يعني كنا شفنا هادشي هذا من قبل، كنا درنا واحد ليكزومبل، وفي هذاك ليكزومبل كانوا خرجوا لينا جوج ديال لي ميتا او بيان جوج ديال لي باليز اللي حنا كنا مازال ما شفناهم. كانت من بينهم ميتا او ميم طون كانت لينك. راه حنا شفنا لينك شنو هي لا فونكسيون ديالها، اللي في لو طون اللي تنكريي باج اتش تي ام ال، فاش تنكريي فوي دو ستيل تندير لا ليزون بيناتهم عن طريق شنو هذاك لينك. سا مارش. دابا غادي نشوفو شنو المقصود بميتا. في لي ميتا كاينين بزاف، حنا غادي نشوفو لي بلوز امبورطون اللي كيهمونا في السيو. دونك غادي نحط لا باليز ديالي اللي سميتها ميتا. ميتا نيم غادي يكون لو لون ديالها ديسكريبسيون هنا، ديسكريبشن هنا غادي يكون كونتنت. هنا اجي نرجعو ليكزومبل ديالنا اللي كنا فيه هو جملة. حنا فين كنا في جملة. هانتوما لاحظوا معايا، هدرنا على التايتل فهمناها، هذا هو التايتل سا مارش. شنو كنلقى واحد ديسكريبسيون. فين كنلقى داك الديسكريبسيون؟ راه هي هاد بوتيك نيميرو ان داشا اكسيتيرا، يعني كنلقاها هنا. نقد نلقاها عاوتاني في دوطخ روشيرش، نلقاها عاوتاني هنايا، عاوتاني غادي نلقاها هنايا اكسيتيرا. يعني في لو طون اللي تندير انا فيه واحد لا روشيرش، ففي هاد الحالة هادي شنو تلقى التايتل ديالي هو هذا سا مارش. او ميم طون شنو تلقى ديسكريبسيون، تلقى واحد ديسكريبسيون ديالي. هانتوما لاحظوا معايا، الا مشيت للكود سورس ديالاش ديال جوميا، مشينا غير للكود سورس ديال جوميا، نقلبوا على هذيك ميتا اللي النون ديالها سميتو ديسكريبشن، يعني ميتا نيم ديسكريبشن. اجي نقلبوا عليها ديسكريبشن. دونك فوالا ها هي هادي ميتا نيم ديسكريبشن. فين غادي تسالي؟ فوالا هي هادي سالات هنا، لاحظوا معايا، هي هادي سالات هنا. هاد ميتا نيم ديسكريبشن كونتنت، راه هاد الكونتوني هذا اللي مكتوب، يعني هاد بوتيك نيميرو ان داشا ايفونت اونلاين او ماروك جوميا انيفرسير تيفي سمارتفون الكتروميناجي موجو اكسيتيرا. راه هو اللي عندي هنايا. ها هي دي بوتيك نيميرو ان داشا ايفونت اونلاين او ماروك. ها هي دي بوتيك نيميرو ان داشا اي فونت اونلاين او ماروك. اجي نشوفو شنو كاين من بعد. عندي عاوتاني جوميا انيفرسير، ها هي دي جوميا انيفرسير. عندي عاوتاني تيفي سمارتفون الكتروميناجي اكسيتيرا. غير هنايا ما كايناش لا سويت ديكو اي بلوز امبو. حداش وصلوا هنايا؟ وصلوا حد هنا، يعني حد هنايا جوجل. علاش؟ لان جوجل كتقول لك انا غادي نافيشي لك جوستومون في الديسكريبسيون واحد سترونس. انا اللي ملاحظ هو ان جوجل كتافيشي في الريزولتا ديال الديسكريبسيون ديالها جوستومون سترونس. هانتوما هو هاد ليكزومبل هنايا سترونس عندي، ولا جوج سطور كاع. ها هي دي بحال دابا هذا عندي فيه ريستار، ها هو داير ريستار، ها هو عاوتاني سترونس. هذا ريستار، يعني جوجل ما تديباسيش بهذا المعنى، ما كديباسيش في الريفيرونسمون ناتوريل. الريفيرونسمون ناتوريل يعني في السيو، يعني في الريفيرونسمون غراتوي، ما كديباسيش في لافيشاج ديالاش ديال الديسكريبسيون جوج ديال لين. يعني كتحط لك لا لين الاول و ميم طون لا لين الثاني، سي جوست. هادشي اللي عندي. يعني هاد لينونسيل اللي عندي انا هنا راه هو اللي لقيتو هنايا حداش وصلنا. اما هادشي هذا راه كاين ماشي ما كاينش، ولكن جوجل كتقول لك انا كنافيشي كديسكريبسيون جوج ديال لي لين. الا كانت شي اضافه واحده اخرى امتى غادي تافيشيها؟
في لو طون الا جيت انا ودرت مثلا واحد لا ريشيرش على، كتبت مثلا تو لي مارك هواوي سامسونج ال جي ابل نايك، درت ليفريزون رابيد بارتو او ماروك، يعني حطيت مثلا شي موكلي بحال دابا حطيت هذا، ولا بحال دابا حطيت هذا وكتبت حداه جمله ولا شي حاجه، ففي هاد الحاله شنو غادي نلقى جوجل دارت، ما بقاتش مبينه ليا هاد بوتيك نيميرو 1. منين بدات لي من هنا وافيشات ليا شنو لا سويت، يعني بدات من هنا وافيشات حتى للتالي. دونك هاد ميتا اللي سميتها يعني اللي نون ديالها ديسكريبشن، هذاك الكونتوني يعني هاد الكونتنت هذا اللي كيكون بحال دابا هاد الكونتنت هذاك داك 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 اكسيتيرا. دونك حنا نحيدو هادشي تنشوفو شنو نحطو ككونتوني. يعني هاد الكونتوني هذا ديالنا اللي كنحطوه هنايا هو اللي كيبان ليا فين؟ في جوجل، هو اللي كيبان في جوجل. يعني هذا دليل على ان هاد لاباليز هي واحد لاباليز لي بلوز امبورطون بزاف. علاش؟ لانك نتوما لاحظوا معايا لو طون اللي جيت انا وكتبت فيه جوميا، ها هي هادي ها جوميا، شنو دارت جوجل؟ شنو دارت جوجل؟ افيشات ليا الريزولتا اللي عندهم علاقه باش بجوميا. ولكن لاحظوا معايا في الديسكريبسيون، شوفوا جوميا كيفاش دايره، راها اونغرا، هانتوما الا بانت ليكم جوميا الطريقه باش مكتوبه راها بولد اونغرا، ماشي كيف حال لي زوترو موكلي، ماشي كيف حال بوتيك نيميرو 1، ماشي كيف حال انيفرسير اللي حداها. لاحظ الفرق بين جوميا وبين انيفرسير، يعني كاين واحد الفرق. فراه لو طون اللي نتا كدير فيه واحد لا ريشيرش، راه داكشي اللي كتكتبو نتايا هنا راه كتلقى سوا كاين في عنوان سوا كاين في ديسكريبسيون. بحال دابا في العنوان ها هي عندي جمله مزيان، يعني ها هي الكلمه الاولى، ها هي عاوتاني في الديسكريبسيون عندي جمله، وحتى هادي راه عندي هنايا جمله هنا، يعني في هادشي اللي بالخضر حتى هنا عندي جمله من بعد دابا ندوي عليها. دونك كاينين عوامل اللي كيساهموا فاش في انك في لو طون اللي يدير شي واحد لا ريشيرش ديالو تبان نتايا في الاول. حنا كتبنا هنايا جمله، ها هي دي جوجل افيشات ليا جمله اونغرا. علاش؟ لانها كلمه دلاليه. يعني انا الا رجعت ليديتور دو تكست ديالي قلنا دوينا على تايتل حتى هي بلوز امبورطون بزاف. دابا حنايا فين؟ في ديسكريبشن، يعني كنحطو واحد لاباليس اللي سميتها ميتا، كنعطيوها في لو نون ديالها ديسكريبشن، وفي الكونتنت شنو كنديرو؟ كنحطو واحد ديسكريبسيون على داك لاباج ديالنا. حنا قلنا لاباج ديالنا هي هادي، يعني عطيناها كتيتر سونتر ايتابليسمون. يعني في لو طون اللي غادي ندخل انا لاباج غادي نلقى شنو هما لي سيرفيس اللي كيقدمهم هاد السونتر اللي كتقدمو هاد ليتابليسمون او بيان هاد ليكول هادي، من فورماسيون من كور دو سوتيان. يعني غادي ندخل غادي نلقى شي حاجه اللي عندها علاقه بهادشي هذا، بهادشي هذا. يعني في الديسكريبسيون هنا بحال دابا حنا ناخدو غير اكزومبل، كتقول لك عاوتاني جوجل راه في لو طون اللي تكون باغي تحط ديسكريبسيون راه حتى هو خاصك مثلا تحطو سو فورم ديال دي مو كلي. علاش؟ لان في لو طون اللي تيكون الانترنت تيقلب راه ماشي تيكتب جمل شعريه باش تيقلب، لا راه تيكتب جوستومون كلمات دلاليه، كيكتب 4 3 العطار تيكتب 5، يعني هادشي العطار تيكتب 5. ملي كدير نتا لا ريشيرش ديالك راك مكديباسيش 5 ديال لي موكلي. يعني دابا حنا شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نحطو واحد ديسكريبسيون سو فورم دي موكلي، يعني كيفحال شي باراغراف، وانما تكون شنو عامرة بلي موكلي، عامرة باش بلي موكلي. بحال دابا مثلا نقدو نديرو نقدو نديرو مثلا ديكوفغي، مثلا هي هادي découvrez notre euh, notre مثلا نديرو euh, notre formation، مثلا découvrez ما يعني هادي غتكون نو فورماسيون، عفوا هنا خاصها تكون اس، découvrez nos
formation en toute matière, en toute matière. حنا كناخدو غير دي زيكزومبل en toute matière informatique. حنا قلنا مثلا هذا واحد السونتر ديال فورماسيون ديال لانفورماتيك، هادشي اللي قلنا المره الاولى. يعني بحال دابا كديسكريبسيون درت découvrez nos formations en toute matière informatique. مثلا chez notre organisme نقد نزيد notre organisme مثلا افاس مثلا لان مثلا الا جيتي شي واحد لا ريشيرش ديالو فراه قليل اللي كيبغي مثلا مثلا كتلقاه ساكن فشي بلاصه بعيده و تيبغي يقرا اونلاين، يعني واحد الفئه اللي قليله بحكم ما عندناش لا كولتور ديال الاونلاين. اما كاينين الناس اللي تيقراو ا ديستونس، كاينين الناس اللي تيقراو بريزونسيلمون على حساب، وانما فئه قليله اللي كتبغي تقرا ا ديستونس. بحال دابا هنا نديرو فاس بحكم حنا كاينين فين فاس. بحال دابا انا حطيت جوستومون واحد ديسكريبسيون شنو فيها découvrez nos formations en toute matière informatique chez notre organisme فاس. علاش هنايا بالضبط درت اورغانيزم وما درتش ايكول ولا ايتابليسمون ولا ايكول؟ حيتاش انا ديجا راني حطيتها فين في التايتل. يعني كنحاول قدر الامكان هادوك لي مو كلي اللي ما كانش عندي لوبورتونيتي باش نحطهم في لو تيتر نحطهم فين في الديسكريبسيون. انا مثلا حطيت هذا، نزيد مثلا واحد تيري 6 ماروك هكذا ماروك، نقد من بعد ندير واحد الشاطه بحال هكا. وهنا بحال دابا مثلا نحط عاوتاني شنو دي موكلي. اجي نشوفو جوميا شنو دارت. ها هي دي مثلا فين هي؟ بحال دابا قالت لك هي دي ميتا نيم ديسكريبشن كونتنت بوتيك نيميرو ان داشا ايفونت اونلاين او ماروك. ومن بعد شنو بدات كدير؟ بدات كتحط لي برودوي ديالها اللي هي كتبيعهم. بحال دابا مثلا حنا شنو درنا ديكوفري نو فورماسيون اون توت ماتيير انفورماتيك، ولا بحال دابا بريباري فو زيكزامان اون توت ماتيير المهم على حساب. حنا درنا ديكوفري نو فورماسيون اون توت ماتيير انفورماتيك شي نوتر اورغانيزم افاس. درنا حدا هداك ماروك. ممكن هنايا نجي ونبقى كنحط مثلا تقسيمات. بحال دابا نقولو هنا ديفلوبمون مثلا ديفلوبمون هنا ديفلوبمون مثلا ويب. نقد ندير جوج لقيطات ونبدا نحط في دي لونغاج اللي عندهم علاقه بالديفلوبمون، مثلا HTML مثلا CSS مثلا جافا سكريبت مثلا PHP. يعني عاوتاني اجي نشوفو خوتنا شنو دارو. دونك كيديرو هما دي بوان دو سوسبونسيون، يعني حتى حنا نديرو بحال دابا 3 بوان هنايا. من بعد ما نساليو من ديفلوبمون ويب ممكن نديرو مانتونونس اي réseau informatique. مانتونونس اي ريزو انفورماتيك نديرو دي بان ونحطو شنو هما الحاجات اللي حنا كنقريوهم في المانتونونس او ريزو انفورماتيك. بحال دابا نديرو سي ان ا، بحال دابا نقدو نديرو سي ان بي، بحال دابا نقدو نديرو مايكروسوفت ام سي بي جو بونس ما عقلتش. دي بوان دو سسبونسيون. يعني شنو درت انا؟ حطيت جوستومون واحد ديسكريبسيون. هاديك الديسكريبسيون هي غيش بلي مو كلي، هي غيش بلي مو كلي باش في لو طون باش يجي شي واحد تيدير لا ريشيرش ديالو دار مثلا لا ريشيرش على مانتونونس اي ريزو انفورماتيك افاس. ها هي دي عندي مانتونونس اي ريزو انفورماتيك كاينه، ها هي دي فاس فين كاينه. راه جوجل كياخدها بعين الاعتبار. راه في لو طون اللي كتجي نتايا النافيغاتور ديالك وكتبقى كتشوف كتلقى جوجل شنو تيدير؟ تيرد لك غير داك لي مو كلي اون غراف. بحال دابا انا نكتب جوميا ماروك، اجي نديرو جوميا ماروك ونشوفو حتى داك ماروك نورمالمون غادي تولي باش بالخضر. دونك هذا انونس ما خاصناش ندويو معاه لانه باش باللون الخضر. هانتوما لاحظوا معايا ها هي دي ماروك كي رجعات اون غرا. ها هي دي جوميا رجعات اون غرا. دونك نهبطو نشوفو شي حاجه واحده اخرى الا كانت
ها هي دي جوميا، عندها لنا اونغا داك ما راه اصلا كتعني ماروك. ها هي دي عاوتاني هنايا جوميا، ها هي دي عاوتاني هنا ماروك. يعني شنو كدير جوجل؟ لو طون اللي نتا كدير لا ريشيرش ديالك هي كتغوشيرشي وكتبقى تبين لك شنو هما لي موكلي اللي نتا قلبتي عليهم. حنا قلبنا على جوميا ماروك، ها هو قال لي هنا ماروك جوميا، ها هو هنا سيليكسيونا ليا جوميا. هذا ما خاصناش نديرو معاه، علاش؟ لان قلنا هو عباره على انونس، يعني راه الناس حطات فلوس باش هو مكلاسي في الاول. خاصنا ندوي غير على اللي عنده علاقه باش بالريفيرونسمون ناتوريل. دونك دابا حنا شنو شفنا جوج ديال لي باليز لي بلوز امبورطون بزاف بزاف بزاف، واللي جوجل كتنصحنا بيهم. جوجل كتنصحك، كتقول لك كون انتريسي بلا باليز لي سميتها تايتل، وكون انتريسي بلا باليز لي سميتها ميتا نيم ديسكريبشن. يعني خاصك تاخدهم بعين الاعتبار، خاصك يعني بريزون كونط لهاد لي باليز هادو، خاصك تاخدهم بعين الاعتبار، لانهم سون دي باليز لي بلوز امبورطون بزاف. هانتوما كيما كتشوفوا في لو طون اللي تنجي انا غير جوجل كندير لا ريشيرش ديالي، شنو كنلقى اول حاجه التايتل. دابا جوميا ماروك، ها هي دي، هذا راه موكلي، ها هو هذا، هادي اللي كتبت انا هنا، ها هي هادي، يعني هاد جوميا ماروك هي هادي. ها هي عاوتاني هنا عندي ماروك، وميم طون هنا عندي جوميا. يعني راه لا باليز اللي سميتها title en même temps meta le nom ديالها description هما ce sont des balises les primordiales. Ce sont des balises qui restent plus importants بزاف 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 واللي كينفعونا. علاش؟ راكم شفتوا علاش؟ لانك فاش كدير لا ريشيرش ديالك راه قبل، يعني انا كفيزيتور، انا كريشيرشور، انا كانترنت، راه ملي غادي يجي يقلب على واحد الحاجه راه غادي يمشي يقرا العنوان ديال داك الحاجه. الا كان اشيرون بالنسبه ليا غندخلو، دي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه نقد نقرا غير الديسكريبسيون ونشوف واش فيه هذاك الشيء اللي انا كنقلب عليه. يعني الا لقيت داك الشيء اللي انا كنقلب عليه فطبعا غادي ندخل لهاد السيت هذا. دابا اجي ناخدو دي زيكزومبل باش نفهمو. اجي نرجعو ليكزومبل ديال افيتو ونشوفو واش حتى هي في الديسكريبسيون حطات. يعني عندنا في افيتو هذا هو الديسكريبسيون ديالها: انونس او ماروك غراتوي فون اي لوكاسيون وكذا كداشي. يعني ندخلو لها بعدا، ندخلو للكود سورس ديالها، نقلبو على ميتا ديسكريبشن. هذا التايتل، ها هي دي لاباليس تايتل انونس او ماروك افيتو بوان اي ما حنا شفناها. ها هي دي كاينه ميتا نيم ديسكريبشن. اجي نشوفو في الكونتنت واش نفس داكشي اللي قريناه. كاينه انونس او ماروك غراتوي فونت كدا داكشي حتى هنا. يعني هذا هو الكونتوني ديال هاد لاباليس اللي سميتها ميتا دو نون ديسكريبشن. يعني هادي هي الديسكريبسيون ديال هاد لاباج هادي. عندنا انونس او ماروك غراتوي، ها هي دي annonce au Maroc gratuit. عندنا vente et location d'immobilier، ها هي دي vente et location d'immobilier. وعاد من بعد شنو كاين؟ maison appartement عاوتاني بوان فييكول. يعني ها هي دي maison appartement عاوتاني دي فييكول. يعني هاد الشي هذا اللي كاين هنا واللي قلنا راه كيمثل لينا لا ديسكريبسيون ديال داك لاباج راه هو اللي كاين في وسط هاد لاباليس اللي سميتها ميتا نيم ديسكريبشن. لذلك راه لو طون اللي تكون انت خدام على هاد الجوج، سورتو هاد لي باليز هادو بجوج، حنا غادي نشوفو دوطخ باليز وانما ما غاديش نعطيهم يعني القدر ديال الاهتمام كيما هاد لي باليز هادو راه كيبقاو بلوز امبورطون بزاف. علاش؟ لانني انا كانترنت كيف ما قلت لكم راه فاش غادي نجي ندير لا ريشيرش ديالي على واحد الحاجه، مثلا فاش غادي يجيك داك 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 داشي غادي ندير لا ريشيرش ديالي على شي حاجه، فراه كنشوف العنوان، هذاك العنوان اللي كنشوفو انا واش هو اللي كنقلب عليه. يعني بحال دابا الا جيت كتبت انا اجي ناخدو شي اكزومبل بحال دابا نكتبو فورماسيون اونغولار مثلا، اونغولار بحال دابا هكا فورماسيون اونغولار. دونك الحمد لله كومبيتيشن سنتر راه حنايا. دونك شنو سميتو، انا كتبت بحال دابا فورماسيون اونغولار، كتبت شنو فورماسيون اونغولار. انا كنقلب غير على فورماسيون اونغولار، يعني ما كنقلبش انا على لا فيرسيون 7 ولا شي حاجه. انا بغيت اونغولار اون جينيرال. جيت لعند هاد السيد هذا شنو لقيتو داير فورماسيون اونغولار 7 كازابلانكا. ما محتاجوش، علاش؟ لانني انا ماشي في كازا. سير غادي نجي لهذا الثاني فورماسيون اونغولار توت انكلو. عفوا دخلت بلا ما نحس دونك نخرج.
tout inclus بحال دابا Angular جوج ça Angular هادي نجي نقرا عاوتاني description notre formation Angular est référencée comme source دونك هادي ما غاديش تصلح لأن هاد السيد هذا راه هو في باغي اش وصلنا حنايا لباغي développer des applications web avec Angular ما محتاجهاش formation Angular par contributeur officiel بحال دابا سيت formation Angular 2.4.5.7 et animé par un بحال دابا ما عجبتنيش formation Angular 2 plus développement d'applications web يعني شنو انا جوستومون شنو درت كندير غير دي ريشيرش بحال دابا اجي نشوف هادي formation Angular maîtriser les frameworks front-end بحال دابا هادي عجباتني بحال دابا هو قال لك Angular devenu la référence des infrastructures JavaScript côté client propose يعني واحد ديسكريبسيون اللي اول حاجه زوينه الحاجه الثانيه واحد لو تيتر اللي اتيرون يعني maîtriser les frameworks front-end يعني بحال دابا انا اللي عجبني هذا غادي ندخلو امر عادي جدا يعني لو طون اللي شندير واحد دابا هو هذا اجي نشوف هذا البروغرام هذا سا مارش يعني كاين هكا مزيان دابا حنا خدينا جوستومون غير دي زيكزامبل يعني راه في لو طون اللي كيجي انترنوت تيدير لا ريشيرش ديالو يعني حنا خدينا اكزومبل انا فحال دابا واحد الريشيرشور شنقلب على واحد لا فورماسيون اللي سميتها انغولار جيت كتبت فورماسيون انغولار شنو عطاوني واحد الريزولطا عطاوني دي شوا عطاوني بزاف ديال لي شوا هادوك لي شوا بقيت كنقرا العنوان وكنقرا الديسكريبسيون كنشوف الحاجه اللي انا انتريسي بها فلقيت هادوك اللوانا ما عجبنيش صوف هادي اخر يعني تقريبا ما قبل الاخيره هي اللي عجبتني وهي اللي دخلت ليها ولكن هذا راه احتمال ضئيل ان شي ريشيرشور شي واحد اللي بقى كيقلب جوسكا الثاني لاباج الاولى ماشي مشكل تيقلبوا فيها ولكن باش مثلا تجي تدخل لاباج الثانيه وتزيد تقلب راه امبوسيبل واحد الحاجه اللي امبوسيبل دونك كما شفتوا حنايا قلنا بان هاد لي باليز هادو يعني لا باليز تايتل ولا باليز ميتا لو نون ديال هاد ديسكريبشن يعني في لي ميتا كنلقاو بزاف ملي كنقول لك لا باليز ميتا راني كنقصد لك باليز ميتا دو نون ديسكريبشن راهما شي سون دي باليز لي بلوز امبورطون بزاف وكما شفنا في لي زيكزامبل تايتل راه هو اللي كيكون كيبان ليا انا فين في لو طون اللي تدير فيه لا ريشيرش راني فاش كنريشيرشي على واحد الحاجه هاديك الريزولطا اللي كتبان لي راه كيبانو فيها دي تيتر هادوك لي تيتر راه هما اللي كيكونوا مكتوبين في وسط هاد لاباليز اللي سميتها تايتل صافي الحاجه الثانيه لا ديسكريبسيون ديال داك الريزولطا راه هي اللي كتكون مكتوبه في وسط شنو في وسط هاد لاباليز اللي سميتها ميتا نيم ديسكريبشن وهنا شنو كتحط الكونتوني ديالك الكونتوني ممكن تحط الحاجه اللي بغيتي في التيتر ممكن تحط الحاجه اللي بغيتي وانما انا عطيتكم دي كونساي اللي جوجل كطلبنا بهم انا ما جيتش من راسي وحطيت هادشي هكا جوجل هي اللي قالت لينا هادشي قالت لك في لو طون اللي تكون باغي تحط واحد لو تيتر حط التيتر ديالك يكون سو فورم ديال دي مون كلي ولكن يجي سو فورم ديال تيتر ماشي تحط شي حاجه اللي لا علاقه لها بالتيتر وغير مون كلي تبقى تحط مثلا HTML CSS جافا سكريبت بي اتش بي يعني هادشي هذا ما عندوش علاقه يعني ما يجيش واحد التناسق ما يجيش بحال دابا فاش كنقرا انا سونتر ايتابليسمون اي ايكول دو فورماسيون اي دو كور سوتيان يعني هذا دليل على ان هاد المركز هذا راه هو سوا سونتر ايتابليسمون ايكول علاش درنا يعني هاد التنوع هذا في هاد لي موكلي غير باش في لو طون اللي شي واحد يدير لا ريشيرش ديالو هناك احتمال انه يقلب سونتر يقلب ايكول ايتابليسمون بحال دابا ما عجبتنيش انا ايتابليسمون عادي غنحيدها من هنا نخلي سونتر ايكول دو فورماسيون اي كورس دو سوتيان وغادي نجي لهنا شي نوترو اورغانيزم فيرغول établissement رفاس يعني هداك الشيء اللي حيدتو من هنا بما ان عنده واحد لا فالور اجوتي فراه خاصني نحطو فين في الديسكريبشن يعني هانتوما كيما شفتو راني كنعاود الهضره راه لا باليز تايتل لا باليز ميتا دو نون ديسكريبشن سو سون دي باليز لي بلوز امبورطون اللي كيعاونونا في الريفيرونسمون ناتوريل الريفيرونسمون غراتوي او بيان سيو كيعاونونا بزاف لو طون اللي تدير لا ريشيرش ديالك
راني قلتها وكنعاودها لو طون اللي تدير لا ريشيرش ديالك، فراه داك الريزولطا اللي كتبان هي عبارة على تيتر، هداك لو تيتر راه هو اللي كيكون مكتوب في وسط هاد لاباليس سميتها تايتل سلاش تايتل. الحاجة التانية شنو هي؟ الديسكريبسيون ديال داك التيتر راه هو اللي كيكون مكتوب في وسط هاد لاباليس اللي سميتها ميتا دو نون ديسكريبشن، وهاد الكونتوني هذا اللي كتكتبو نتايا هو اللي كيبان. حنا شفنا ليكزومبل ديال جوميا، اون ميم طون شفنا ليكزومبل ديال افيتو. ممكن نتوما تشوفوا دوطخ اكزومبل راكم غادي تلقاو نفس الحاجه. ممكن بارفوا تدخل دي سيت انترنت ما تلقاش هاد لاباليس اللي سميتها ميتا دو نون ديسكريبشن وتلقى عندها الديسكريبسيون. ففي داك الحاله جوجل شنو كدير؟ راه كتدخل الكونتوني ديال لاباج ديالك وكتاخد لك اول باراغراف عندك هي اللي كتحطها لك في فورم ديال ديسكريبسيون، لانك انت ما قدمتيش ليها شنو هو الديسكريبسيون ديال داك لاباج. يعني هاد الديسكريبسيون هادي ما قدمتيهاش ليها، وهي اوبليجي خاصها تبين لك شي ديسكريبسيون في جوجل. ففي هاد الحاله كتدخل الكونتوني، يعني انت طبعا كتكون كاتب الكونتوني ديالك هنا، هي كتدخل داك لاباليز عفوا هنا خاصها تكون علي لاباليز بي سلاش بي، وانت كتكون كاتب شي تخربيقات كدا كدا شي هكا. شنو كدير؟ هي كتاخد لك جوستومون هذيك الباراغراف الاولى وكتحطها لك في فورم ديال ديسكريبسيون. دونك دو بريفيرونس اننا نكونو حاطين لاباليز ميتا او ميم طون لاباليز تايتل، حيتاش سو سون دي باليز بلوز امبورطون. وان شاء الله في لا سيونس بروشين غادي نشوفو شنو هما لي زوترو باليز اللي كتنصحنا بهم جوجل، او ميم طون ريست دي باليز بلوز امبورطون بزاف وبزاف وبزاف.